جحدتها، جنبك بالسهم المصيب رمي، جحدتها وكتمت السهم في كبدي. جرح الأحبة عندي غير ذي ألم. أنا بحب بلادي الاسم سوريا، اليادي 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 يا أحلى صبية. والهادي بحب بلادي الاسم سوريا. أرضي مني وموال مرسومي عشبابي، أحلى القعدة بالعرسان في في الصفصافي، نرتاح ويرتاح البال جنب النبع الصافي، هادي مضرب للأمثال كل الحالاتية، اليادي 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 يا أحلى صبي. بعشق سهلة والوادي، بعشق صوت المية، يا محلى الزهر النادي، يا محلى الثريا. مشاركتنا كانت من أعمال الطلاب وأعمال مدارس تانية، طبعاً شي 20 مدرسة شاركت، وشغل طلابنا كمان الغالبية طبعاً، ونحن كمان ساعدنا الطلاب، كنا مشرفين لإلهم بإشرافنا، وطبعاً كل الكادر بالمدرسة اشتغل إيد وحدة لحتى نجزنا هذا العمل الحلو. عملنا بعض الأعمال مع مشاركة الطلاب، وساوينا كذا عمل، وكتير قدموا حلو الأولاد وتعاونوا معنا كتير. شارك بهي الرسمة إنه عن الحرب، إنه انفجار وهذا متصاب بابنه. كان عنا درس بالاجتماعية عن النادي المسرحي، أنا ساويته عملي، مثل إنه هيك جوا بيت ألعاب، أطفال عم بيلعبوا، مجسمات. يا شام يا شام يا شام يا شام يا شام، ما بقدر حنيني أوصفه، سر المحبة الناس كلها بتعرفه يا قلبي. قلبي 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 على نسمات هالغوطة غبي، وإلا على حبك عيوني ما غفوا يا حنين يا.